السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في الحلقة الرابعة من formation Excel للمبتدئين. كما شفنا في الحلقات القديمة، شفنا تعريف ديال l'Excel، la saisie ديال les textes، شفنا في الحلقة الثانية ال mise en forme ديال ال texte و les couleurs، وشفنا في الحلقة الثالثة شفنا l'alignement، fusion des cellules و les couleurs اللي شفناهم حتى في الحلقة الثانية. اليوم ان شاء الله نشوفوا ال déplacement وال copie ديال ال contenu، كيفاش نقدر ن déplacer contenu ديالي من واحد ال cellule لواحد ال cellule واحدة اخرى، ولا ندير ليه la copie لواحد ال cellule واحدة اخرى. كما déjà حنا راه خدامين على واحد الطابلو اللي déjà خدمنا به من الحلقة الاولى. مثلا عندي هاد ال cellule، بغيت ندير ليها la copie في cellule واحدة اخرى، كنجي كن sélectionner ال cellule ديالي، كن cliquer clic droit، كندير copier وكنمشي copier، وكنمشي ces cellules اللي بغيت ن coller فيها، يعني ننسخ فيها هذاك ال texte اللي كاين في هاد ال cellule، sélectionner ها، cliquer clic droit، coller. الا بغيت مثلا نحيدها من هنايا ن déplacer ها، عندي جوج ديال les méthodes: يا كن clique droit هنا sur هاد ال cellule وكندير couper، كنحيدها وكنمشي لل cellule الاخرى وكندير coller، supprimer. ولا une méthode اللي هي وحده اخرى، كن sélectionner ال cellule ديالي، كن glisser ال souris ديالي حتى كتولي في هاد la forme، كتولي فيها هادوك ربعة ديال les flèches، كن cliquer على ديك ال cellule وكن déplacer ها فين ما بغيت، كن déplacer ها هنا، déplacer ها هنا، déplacer ها فين ما بغيت. نهضر شوية على هاد سميتهم هاد les curseurs. هاد ال curseur ديال la souris ملي كيكون في هاد la forme donc كيدير غير la sélectionnement، فاش تيكون في هاد la forme كيدير déplacement، فاش كيكون في هاد la forme كيدير ال recopie ديال ال texte، ال recopie ديال ال texte في les cellules كاملين. نتمنى تكونوا فهمتوا شوية هاد ال basique ديال déplacement. مثلا عندي هاد الطابلو كامل نقدر ن déplacer ه فين ما بغيت، جوج ديال les méthodes: يا كن copier ه وكن coller ه في بلاصة اخرى، ولا كنجيب في القنت ديال هذاك الطابلو ديالي ولا في القنت ديال ال cellule ديالي وكان glisser déplacer ه فين ما كان، مشيت غيروش كاع les données ديالو. نتمنى تكون استفدتوا شوية من هذه الحلقه، ونتلاقاو ان شاء الله في الحلقة القادمة اللي غنشوفوا فيها l'enregistrement، l'impression، ونتعرفوا شوية على les feuilles. الى اللقاء، ما تنساوش subscribe و like. شكرا، الى اللقاء.